شوف، ما يخلي حتى واحد. احنا لهنا الشيء اللي قام به في عهدته الاولى اقل من 5 سنوات، اسمح لي، اللي قام به انجازات عظمى في اقل من 5 سنوات، اقل من 5 سنوات، فما بالك عندما ان شاء الله رب العالمين يعطيه الصحة ويطول في العمر، يدير 5 سنوات كامله، كل القضايا وكل يعني الحقره وكل التهميش اللي يعيشه الجزائري كل يقضي عليه ان شاء الله. كل هذه القضايا العالقة ان شاء الله يتكفل بها. راح بالنسبة لتنظيم الاقليم، راهو راح باش يخلق ولايات كذلك جديدة باش يقرب مركز القرار من المواطن. كل يعني المجتمع سيكون مؤطرا. خذا قرار، بمجرد ما بدا خذا قرار، قال لك واش الجمعيات اللي يديروا عليها les enquêtes وتقعد عام وتقعد 6 شهور وعام وعامين باش يعطوها. قال بمجرد ما يتصرح لازم تخدم ولازم تساهم ولازم تساعد.